السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي، نيوتريسيونيست كوسميتو لابورونتين. غندوزي الفيديو ديال اليوم باش نجاوب على الأسئلة ديالكم باش ما نطولش عليكم بزاف. السؤال الاول، السيده كتقول عطينا ان جيل دوش اللي يكون امن ويكون مزيان. دونك لي جيل دوش كاينين بزاف. مثلا الا كان لابو ديالك ناشفه فريمون ناشفه، تقدروا تاخذوا داك البوم لافون ديال ايف روشي اللي مصاوب بالبور دو كاريتي. ها هو غتشوفوا الشكل ديالو، هذا ممتاز كيخدم لكم كبوم منظف، يعني بحال ان جيل دوش وعلى شكل بوم. وهو التركيبه ديالو ممتازه، واللي زوين فيه انه بحال معزز بواحد الشكل كبير بالزيوت وبزبده الكاريتي. زبده الكاريتي هي زبده الشيا، هي البور دو كاريتي، هي الشيا باتر نفس الشيء، وعامله على فيديو ذاكره المزايا ديالها. دونك هذا البوم هذا تقدروا تاخذوا الا بغيتوا تاخذوا الكبير 200 مل ب 79 درهم، الا بغيتوا الصغير كنظن بشي 39 درهم 100 مل. نتوما شوفوا حسب الاختيار ديالكم. هذا كيبقى شي حاجه زوينه، شي حاجه اللي امنه ما غاديش تضركم ومناسبه كنظن في الثمن. كيبان لي كاين الناس اللي عايشين على برا ما نلقاش لهم حسن من الجيل دوش هذا ديال سونطوفوليا. هذا زوين بزاف، كيخلي لابو ديالكم مزيانه، واحد الريحه ديسكريت زوينه. دونك ممكن انكم تاخذوا هاد لو جيل دوش هذا الى زعما الى عجبكم، اولا الى بغيتو. سورتو الناس اللي عايشين على برا. هنا في المغرب ما هاد الماركه ما كيدخلوهاش بزاف الناس، ما تلقاوهاش متوفره. ونفس لا مارك عامله ان جيل موسون نوتر. هانتوما كتشوفوا الصوره ديالو، هذا التركيبه ديالو اروع من روعه زوين بزاف. التركيبه ديالو هو اصلا زوين، ولكن الحاجه اللي فيه انه هو كيصلح للشعر وكيصلح حتى لو كور، يعني تخدموا فيه بجوج وممتاز. غير هو الا كنتو غديروه كينشف. مثلا الناس اللي الشعر ديالهم دغيا كيتزيت، كيغسلوه الغد كيتزيت، فإلا خديتو هاد البرودوي هذا فهو غيهنيكم بعدا واحد 3 ايام، بحال كتاسباسيو الغسله ديالكم. ما غضطروش كل نهار تغسلوا الشعر ديالكم فيكو كينشف لكم الشعره. دونك هذا افونتاج للناس اللي عندهم لابو ديالهم والفروه ديالهم دهنيه. الناس اللي عندهم الجلده ديالهم ناشفه بزاف ما يصلحش ليهم. يصلح لهم الاول اللي عطيت سوا ديال ايف روشي سوا هذا اللي عطيت ديال سونطوفوليا الاول. مي هذا الجيل موسون نوتر ما يصلح لهمش. السؤال الثاني، كتقول السيده انها ملي كتعمل البافيت، ملي كتعمل الكمامه، حنا كنقولوا لها الكمامه، هي اونيفي بالعربيه الكمامه التصحيح، يعني المصطلح الصحيح باللغه العربيه سميتو الكمامه. الوغ المهم ما عليناش. ملي كنديروا البافيت، ملي كدير هي البافيت قالت لك ملي كتزولها كتلقى اون بلاك روج، بحال كيدير لها واحد البافيت كدير لها واحد الالرجي. الوغ وانا دوزات عند الطبيب ومالغري تو سا ما فادهاش. دونك هنا كنقول لكم ديري اون كريم هيدراتونط، عاد ديري البافيت، وفي ديك الملاقيه هنا فين كتكوني دايره البافيت كتكون داك الحرف ديال الكمامه ديالك، ديري واحد الكلينكس، واحد المشوار ورقي، حطي عليها اون فوا تدخلي مثلا البيرو ديالك ولا لشي بلاصه اللي ما فيهاش الناس، غتزولي البافيت، غتمشي تغسلي وجهك بان جيل اللي خاص بالبشره الحساسه. صافي ما تبقى لا كريم بلا حتى شي حاجه باش ما يبقاش وجهك يعرق ويبقى هذيك الكريم ديجا كانت اون كونتاكت مده طويله. دونك غتزيد تخلي البلاك تكتر اولا الحبوب يكثروا. صافي وبقاي مرتاحه، لابو ديالك مرتاحه. عاود ملي تبغي تلبسي البافيت عاود عمل واحد المشوار، ملي تبغي تخرجي عملي الواقي الشمسي ديالك وديري داك الكلينكس عليها عاوتاني وملي البافيت كوم سا غتجيك شويه ما غاديش يكون زعما واحد الكونتاكت ديريكت ديال البافيت كتورك لك على لابو ديالك. نتمنى نكون شرحت لك مزيان الفكره ديالي وتكونوا فهمتيها. السؤال الثالث، واش مكمل الحديد واش كيزيد في الوزن؟ المكمل ديال الحديد، شوفوا
بزاف ديال الناس، وهذه غتلاحظوها سورتو عند الاطفال الصغيورين، ملي كتكون عندهم لانيمي ما كتكونش عندهم الشهيه، ما كيبغيوش ياكلوا. اون فوا كيكتشف الطبيب ديالهم اون سو بازون على لي زاناليز ديال الان اف اس وديال الفيريتين، كيلقى ان هذاك لونفون مثلا عنده واحد المونك ديال الحديد. اون فوا كيعطيلو المكمل ديال الحديد، الجرعه طبعا كتكون حسب السن وحسب لو بوا ديال لونفون. فمني كيعطيلو هذاك المكمل في اوبو ديال واحد 24 ساعه تقريبا، لا مامون كتلاحظ ان هذاك الطفل ديالها بدات كتحسن الشهيه ديالو، يعني دغيا. الوغ اللي بغيت نوصل لكم انا مكمل الحديد مني كتبداو تاخذوه وانتم ديجا كانت عندكم نقص ديال الحديد، ديجا راه غتاخذوا المكمل حقاش كاين نقص، فكتبداو تلاحظوا ان الشهيه ديالكم كتبدا تتحسن. هو ماشي كيزيد في الوزن، ولكن هو كيحسن لكم الشهيه، وبالتالي الا كليتو مزيان سي نورمال غادي تزيدوا في الوزن. السؤال الرابع، السيده كتقول عندي تشققات في القدم، ونظرا لضيق الحال ما يمكنلهاش امكانيه الماديه انها تمشي عند طبيب الجلد ولا عند عند ديرماتولوج. دونك بالنسبه للسؤال ديالك غادي تمشي، كاين فيديو خاص بالعنايه بالقدمين، غتشوفي انت الحاله ديالك واش عندك غير جفاف، واش كاين تشقق نيت، وانت غتشوفي كلشي هضر عليه من دو ا جوسكا زد ولي برودوي اللي يصلحوا ليك وكلشي. دونك تشوفي هذاك الفيديو راه غادي يفيدك بواحد الشكل كبير، لان دابا الا بديت نعاود نشرح لك عاوتاني من الاول ما غاديش يقدني الوقت. دونك تمشي تشوفي هذاك الفيديو فيه الرد الكافي والشافي على السؤال ديالك. السؤال الخامس، شنو رايي في الكريم ديال نيفيا اسونسيال؟ الوغ زعما هاد لا غام لحقاش راه لا مارك نيفيا غام نيفيا اسونسيال صراحه من غير واحد الكريم ليلي اللي شويه، مي سينون الكريمات كاملين اللي شايفه ديال نيفيا اسونسيال لا كومبوزيسيون ديالهم ماشي هي هذيك. ما عرفت ما ننصحكش. الوغ كو حتى داك الوربان ديتوكس اللي عامله نيفيا، ياك اوربان ديتوكس كنظن هذا الاسم ديالو، هذيك الكريم اللي عامله زعما ديال ديتوكس راه لا كومبوزيسيون ديالها ما مزياناش، فيها البي اتش تي، فيها لوكتوكريلين، دونك سيئه، ما كاين لا ديتوكس لا والو، سيئه. ولكن في المقابل نيفيا عامله لا غام ديال ناتشورالي جود، هذه سي اون غام لي مزيانه، لا كومبوزيسيون ديالها مزيانه، فيها دي برودوي لي زوينين نقيين، فعاليه مزيانه كوميم. الوغ هاد لا غام هادي مي اسونسيال ما بيرسونيلمون جو تو كونساي با. وشوفي نتيا دونك ما من غير كيما قلت لك واحد الكريم ديال الليل اللي شويه مزيانه شويه، مي سينون لي كريم دو جور و لي كريم الاخرين، لي كريم هيدراتونط الاخرين ما كاينش. لا. السؤال السادس، شنو رايي في الشامبوان بيولان للاطفال؟ الوغ بالنسبه للشامبوان بيولان بيرسونيلمون ما كنصحكش تاخدي هذا اللي كيبان لك في الصوره دابا، كيعمل تقريبا شي 58 درهم. هذا ما ننصحكش لحقاش فيه صوديوم لورتولفات وفيه الميثيل ايزوتيازولينون، يعني فيه جوج مواد اللي كتهيج البشره بوغ لي زونفون، لا سي ديكونسيي، ما زوينش. الوغ كو كاين بيولان اكسبير عامله شامبوان للشعر والجسم، شي حاجه توب دو توب، شي حاجه هذيك ننصحك بها، ممتازه جدا. دونك انا نوريك التصويره ديالو، هذا تاخديه، هذا زوين، مي اللي قبل منه با دو تو. هانتوما كتشوفوا نفس لا مارك، ولكن غام على غام كتختلف، برودوي على برودوي كيختلف، الوغ كو بجوجهم راه سون دي شامبوان. دونك نتمنى يكون وضحت لك الفكره. السؤال السابع اون افي هو ماشي سؤال، هو تعليق. صاحب التعليق او السؤال تيقول ان زيت بذور الهنديه ما كاينش في المغرب فيه غير زيت ارغان. نو دو تو دو تو دو تو، المغرب من اكثر من اول المنتجين لزيت بذور التين الشوكي، كاينين تعاونيات كثار في المغرب. دونك لا، وحنا كننتجوه في المغرب، وبالعكس المغرب هو اللي كيصدروا للخارج. عمليه التصنيع اللي شويه كتطلب الوقت
هادشي علاش هو مكلف، لان راه كيتعصروا البذور ديال الهنديه، دوك العظيمات ديال الهنديه هما اللي كيتعصروا، وباش تعصر يعني تقطر بالعظيمات هذا راه صابخون بزاف ديال الوقت وكيحتاج يد عامله. هذا هو اللي كيفسر الثمن ديالو. واخا حنا الهنديه راه عندنا موجوده في المغرب، مي العمليه التصنيع اللي شويه مجهده وكتكلف اليد العامله وكتكلف الوقت. دونك كاين في المغرب وبجوده ممتازه جدا. نتمنى نكون صححت لك المعلومه ديالك. تعليق اخر كيقول ان الزيوت النباتيه لا تصلح الا للرمي في القمامه، وهذا حسب راي او حسب كلام ذوي الاختصاص. كرد كنقول لك حتى انا راه من ذوي الاختصاص، غير باش نكونوا متفقين، حتى انا من ذوي الاختصاص. une cosmétologue, c'est une personne qui a la spécialité de la cosmétologie. Une laborantine, c'est une personne qui a la spécialité de التحاليل ديال laboratoire. Ou une nutritionniste, c'est une personne qui a diplôme في التغذية. Donc le fait ديال تجمعهم كاملين راه ماشي غير ذوي الاختصاص. alors باش نجاوبك وندخل معاك في التركيبات الكيميائيه ديال الزيوت والتصنيع خاصني موديول كامل خصو يتشرح، مي غنجاوبك واحد الجواب بسيط على لسان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله عليه الصلاة والسلام: كلوا الزيت وادهنوا به إنه من شجرة مباركة. وهذا على زيت الزيتون أكلا ودهنا، حتى هو زيت الزيتون راه زيت نباتي. دونك أكلا ودهنا زيوت نباتية كدهن. كاينين الحمد لله بالعلم دابا كل زيت كنعرفوا الدوغري دو كوميدوجينيسيتي ديالو، الدوغري دوكسيداسيون، وحتى واش كيخترق الجلد ولا ما كيخترقوش، واش يعني كيتاكسد ولا لا. بزاف ديال الحوايج كنعرفوا على كل زيت شنو الطبيعه ديالو ومعاياش كيتوالم. دونك لا ماشي كتصلح للرمي في القمامه، بالعكس الزيوت النباتيه هي افضل مرطبات للجسم والوجه والشعر. سؤال موالي، السيده كتقول لي تكلميني لنا على كلارنس. بالنسبه لهذه سي اون مارك، دونك فيها حوايج زوينين فيها حوايج ما زوينينش. الوغ انت خصك تحدي ليا شنو بالضبط لي برودوي اللي بغيتي نهضر لك عليهم في هاد لا مارك هادي، باش كومسا نقدر نفيدك. مي سينون باش نهضر على اون مارك توت اون مارك لا بزاف ما يمكنش، ما غاديش يقدنا الوقت. السؤال الاخير، اقتراح على اونو تيرمال. كاينين وكاينين لي بيو، كاينين لي ديسپونيبل هنا في المغرب وكاينين اللي ماشي ديسپونيبل. دونك بالنسبه للمغرب الا كنا غنهضروا على البلاد ديالنا راه كاين تقدروا تاخذوا ديال لا روش بوزي ممتاز، والناس اللي عندهم بشره دهنيه ياخذوا ديال لا روش بوزي اللي فيه الزنك. دونك عندكم دو شوا. فوالا هذا هو الاقتراح ديالي، وكاينين بزاف ديال الاقتراحات. الوغ كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. حاولت نجاوب على بعض الاستفسارات ديالكم كنوع من التفاعل، لانني كنعرف ان لضيق الوقت كاين واحد التقصير في الرد على الاستفسارات ديالكم، ولكن فيو كو كنرد شي مرات وكيكون تكرار، فانا فضلت انني نخصص 2 فيديوهات نحاول نرد عليكم على اكثر عدد من التساؤلات. نتمنى ان نكون فدتكم، نتمنى ان الاقتراحات ديالي تعاونكم. شكرا بزاف. انا عارفه ان ما كتطرحوا الاسئله ديالكم الا الثقه ديالكم الكبيره، وهذا شيء كنشكركم عليه بزاف وعلى المحبه ديالكم، حتى هي كنشكركم محبه متبادله. شكرا لكم. شكرا لهاد لا فامي بوزيتيف اللي فريمون سي اون غراند فامي اللي كنفتخر بها ومستمتعه بها. فشكرا لكم بزاف. الفيديو ديال اليوم يسالي، نقول لكم نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين خليت لكم الراحه.